من المقاطع اللطيفة المتداولة مقطع البنت يعني عمرها 5 سنين 6 سنين تعطي درس لبساس. يعني تبون يعني تنتبهون تشوفون فيه بساس، يعني جلسات على الكراسي مؤدبات، البساس مؤدبة محترمة. لكن السؤال اللي يطرح نفسه، شلون اقنعت البساس يجلسن هالجلسة هذه وينتبهن للدرس؟ شوف هذا مو منتبه هذا البلي. لا هي يعني تعيد عليهم المعلومات. يعني انا اتوقع ان البنت هذه بس تكبر يبي يصير لها شأن. هي والله شلون اقنعت البساس يا ولد؟ انت بتقنع ابن ادم يجلس ويفهم، ما تقدر تقنعه. هذه البنت سبحان الله وشلون قدرت تقنع البساس. فاقول لكم هذه باسل ان شاء الله الله اعطاها عمر تبي يصير لها الصيت. تسمعوا